هيا يا رفاق، لقد اقتربنا من الموقع، لعلنا نجد فيه شيئا مثيرا للاهتمام، قالها جورج آدامسكي لرفاقه الستة وهو يتعجلهم لبلوغ النقطة التي شوهدت عندها العديد من الأشياء الغريبة التي تطير في السماء. وبعدها ظهر وابل من النيازك، تابع قائلا لهم: لنفترق، وليبحث كل منا في موقعه اختصارا للوقت. وبالطبع أخذ كل منهم وجهته، ولم تمر سوى بضع دقائق حتى شعر آدامسكي فجأة بشعور غير مريح، شعور بأنه مراقب. وفجأة سمع أصدقاءه وهم يصرخون عليه ويشيرون إلى أعلى، ولا إراديا ارتفعت عينه إلى السماء واتسعت مقلتاه في ذهول. لقد كانت أشياء دائرية مليئة بالأضواء فوقه مباشرة. كيف لم يشعر به؟ وبالرغم من كل رعبه رفع كاميرته والتقط صورة واضحة لتلك الأشياء وهي تهبط أمامه. ومرت ثوان بطيئة كالظهر وأنفاسه متسارعة من شدة الخوف، حتى انفتح الباب فجأة، وهنا اتسعت عيناه في ذهول رهيب. فالذي ظهر أمامه شيء لم يكن يتوقعه إطلاقا. فما الذي رآه وأثار ذهوله بذلك الشكل المخيف؟ تابعوا معنا هذه الحلقة حتى النهاية. ولكن قبل أن نبدأ عزيزي المشاهد، ضع إعجابك بالفيديو، فذلك يساعدنا كثيرا. شكرا جزيلا لك. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن تاريخ المخلوقات الفضائية مليء بالقصص التي كانت معظمها مجرد أكاذيب، ولكن بعضها كانت مؤكدة بالرغم من المعارضة الشديدة، وهو ما كان يركز عليه العلماء ليتعلموا كيف يفرقون بين المزيف والحقيقي منها. وقصتنا اليوم عزيزي المشاهد تخص رجلا من الولايات المتحدة الأمريكية يدعى جورج آدامسكي، وهو أمريكي من أصل بولندي من مواليد 17 أبريل 1891. نشأ في ظروف سيئة للغاية نظرا لهجرة عائلته من بولندا إلى الولايات المتحدة الأمريكية في بداية نشأتها. ولن نتحدث كثيرا عن نشأته التي تعتبر تقليدية إلى حد ما بالنسبة إلى المهاجرين الكثيرين وقتها، وكيف كانت حياتهم صعبة، ولكنه كان نهما للعلم والتعلم، حتى أنه درس بالجامعة، وهو ما كان شيئا نادرا وقتها، وتفوق فيها تماما.
في عام 1944 استطاع التعرف على أحد طلابه من عائلة ثرية بأن يشاركه في بناء كافيه يدعى مطعم بالومار جاردنز كافيه، وأظهره مع زوجته. ويقال أنه أنشأ في تلك المنطقة جماعة دينية غريبة وصغيرة تسمى النظام الملكي للتبت. إلى هنا وكل شيء يبدو طبيعيا تماما، إلى أن بدأت البلاغات تتوالى من منطقته برؤية أجسام غريبة في سماء المنطقة، حتى تحولت إلى ظاهرة مهمة للغاية تستحق الدراسة والتحقق. وقد ادعى أدامسكي أنه شاهد جسما غامضا كبيرا على شكل سيجارة فوق حدائق بالومار. ومن المثير للاهتمام، ذكرت محطة الإذاعة المحلية أن العديد من الناس استدعوا للإبلاغ عن جسم غريب يحوم في السماء في تلك الليلة. كل ما حدث ربما كان يستند إلى شيء حدث بالفعل في الواقع. وقد ادعى أدامسكي أنه بعد المشاهدة الأولى جاء العديد من الضباط العسكريين إلى المقهى لمعرفة ما حدث، وزعم أن الضباط أبلغوه أن السفينة التي شاهدتها مجموعته كانت من الفضاء الخارجي. ويقال أنهم أرسلوا إليه رجلان مجهولان من الحكومة وعالمين من مرصد بالومار المجاور للسؤال حول الأجسام الغريبة ورصدها وتصويرها، وقدموا إليه كاميرات تصوير كانت تعتبر الأحدث وقتها. وبالفعل استطاعوا تصوير تلك المركبات الفضائية. الغريب أن الحكومة أنكرت تماما تورطها معها في كل ما ذكره في العلن. حتى المرصد والعالمان أنكروا أي تعاون بينهم وبين أدامسكي، بالرغم من أن الصور التي يمتلكها والتي إلى الآن يؤكد المحترفون أنها حقيقية تماما وغير مفبركة. ومع كثرة المشاهدات لتلك الأجسام الغريبة استطاعوا تحديد وجهة محددة لها، والتي كانت دائما قريبة من صحراء الموهافي. وهنا أخذ أدامسكي 6 من أصدقائه في رحلة استكشافية إلى المنطقة التي كثرت بها رؤية تلك الأجسام الطائرة الغريبة في صحراء الموهافي، وبحثوا كثيرا حتى قالوا بأنهم فوجئوا بطبق طائر يقترب من أدامسكي ويقف أمامه مباشرة. أما بالنسبة إليه فقد صعق عندما رأى رائد فضاء بهيئة بشرية تماما يخرج إليه من المركبة الفضائية، وأمام أعين أصدقائه الملتاعة والذين لم يجرؤوا على التقدم إليه رأوا ذلك الكائن يمد يده ليصافح صديقهم جورج، وهنا مد يده وصافحه بدوره. قال أدامسكي بأن ذلك الفضائي تحدث معه عبر التخاطر العقلي، وبالرغم من عدم سماعه لأي كلمات تصدر منه، إلا أنه قال أنه يشعر بالكلام ينساب إلى عقله في هدوء، وكان يرد عليه صوتيا، ولسبب غريب فهمه ذلك الرائد الفضائي ذو الهيئة البشرية. وقال بأن ذلك الفضائي أبلغه بأنه يأتي في مهمة للسلام فقط، وأن لديه رسالة للبشرية بأن يتركوا الحروب ويعيشوا بسلام. بعد أن لاحظ أهلها تفجيرات ذرية على سطح الأرض، وقد كانت قنبلة هيروشيما وناكازاكي قد فجرتا قبل ذلك ب7 سنوات، وأنه يدعوه لزيارة وطنه الأم، ولدهشته الشديدة كانت كوكب الزهرة. فطبقا لمعلوماته أن ذلك الكوكب كالجحيم المستعر من شدة درجة حرارته، خاصة أن سطح كوكب الزهرة ملتهب ومليء بالغازات التي تمنع العيش فيه. وقد وافق على الذهاب معهم،
وأمام أعينهم صاحبه إلى المركبة الفضائية، وحلقت عموديا متحدية الجاذبية، ثم اختفت بالأفق في ثوان معدودة أمامهم جميعا. إلى هنا وانتهت شهادتهم بشأن ما حدث معها. أما بالنسبة إليها فقد عاد بعدها بفترة قصيرة وحكى ما حدث معها. قال إنه عندما اخترق الحزام الجوي الأرضي رأى منظرا بذيعا يتألف من بلايين الجزيئات الضوئية المحيطة بالمركبة، والتي تشبه الذبابات المضيئة بساحة ألعاب نارية هائلة. وهو شيء مثير للغاية، لأن رائد الفضاء الأمريكي جون غلين أكد هذه الملاحظة بنفس التفاصيل خلال تحليقه في أول رحلة فضائية مأهولة عام 1962، أي بعد رحلة أدامسكي المزعومة ب7 سنوات. وقد قال بأن هذه اللقاءات مع مخلوقات كوكب الزهرة تكررت كثيرا، بل ودعم كلامه بصور لمركباتهم الفضائية، وأكد على أن كوكب الزهرة مأهول بمخلوقات عاقلة مثلنا. وبالرغم من تأكيده وأصدقائه على أنه مخلوقات شبيهة بالبشر، إلا أن البعض زعم أنهم غير بشريين، وأن هيئتهم مخادعة لبث الطمأنينة في نفوسهم. وقد ألف أدامسكي كتابا عن سكان كوكب الزهرة ولقاءاته معهم، وكيف أنهم قوم مسالم، وأنهم رصدوا الكثير من الإشارات القوية للغاية للانفجارات النووية بأجهزتهم المتطورة، وكيف أنهم على حسب زعمه متطورون عنا كثيرا. وأبرز للصحف كل الصور التي التقطها لمركباتهم الفضائية، ولكنه لم يستطع التقاط أي صورة لرحلته داخل مركبتهم، ولا لهم أيا كانت هيئتهم، ولا حتى للمكان الذي ادعى أنه وصل إليه على كوكب الزهرة. ولقد ذكر أدامسكي كيف انتشرت قوات الجيش في المنطقة التي بها المقهى، وأنهم أجروا معه الكثير من اللقاءات، ولكنهم أنكروا كل شيء، وهو ما أثار حيرة الناس. فلقد أنكرت كل الجهات التي ذكرها علاقتهم به تماما. في عام 1952 تحدى رجلان يعيشان في بلدة بالومار أدامسكي، وأتوا معهم بمعدات تصوير. أحدهم كان مدربا سابقا في سلاح الجو يدعى جيرولد بيكر، وقد استطاعوا تصوير جسما بدا وكأنه طبق طائر في السماء. وفي عام 1959 بلغت شهرته أن أصدرت الملكة جوليانا ملكة هولندا دعوة رسمية لأدامسكي لمقابلتها في قصرها. وقد تصدرت قصة لقاء أدامسكي مع الملكة عناوين الصحف حول العالم. العجيب أن كل رواياته التي قالها لم تكن دائما محل ثقة، بالرغم من تصديق الكثيرين له وقتها، فقد كان الخبراء دائما يشككون في روايته. ولكن خبراء من وكالة ناسا أيدوا الكثير من الأدلة التي كان يبرزها إلى السطح، مثل الصور وشهادات الشهود. والغريب أن بعض الصور لتلك الأجسام الفضائية تحوي شعارا عليها للصليب المعقوف للنازيين، وهو ما جعل الافتراض بأنهم ألمان بتكنولوجياتهم المتطورة، والتي ذكرناها لكم في حلقة سابقة، وعلاقتهم بالرماديين. وقد ادعى البعض بأنها كانت خدعة منهم لأدامسكي والحكومة الأمريكية بعد هزيمتهم في الحرب العالمية، وأن رحلته إلى كوكب الزهرة لم تكن سوى رحلة إلى جوف الأرض، وكل ذلك لأسباب مجهولة تماما ولم يفصح عنها أدامسكي.
توفي آدامسكي بنوبة قلبية أثناء زيارته لواشنطن العاصمة لإلقاء محاضرة في عام 1965، ودفن هناك في مقبرة أورلينغتون الوطنية عن عمر يناهز 74 عاما. جميع الحقوق محفوظة لقناة ملفات مجهولة. عزيزي متابع قناة ملفات مجهولة، لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة، وأخبرنا برأيك في التعليقات. أيضا لا تنسى مشاهدة هذه الفيديوهات المميزة وتلك الموجودة في وصف الفيديو تشجيعا لنا على نشر المزيد من الفيديوهات بإذن الله تعالى. شكرا على حسن المتابعة. إلى اللقاء.